السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد ومراجعة جديدة وموبايل آيفون 11. ده الجهاز ده جاي لي من بره من بره، يعني دولة بره. وده اللون اللي هو البينك اللي هو اللي انتوا شايفينه دوت. تمام، فأنا هعمل له فتح علبة إن شاء الله كده، وهنستعرض محتوياتها مع بعض ونشوف يعني سريعا كده الإصدار بتاعنا دوت، يعني مواصفاته ايه وكده يعني. وان شاء الله اقول لكم على السعر بتاع الجهاز برضو جايز يعني بكام، يعتبر كام مصري يعني. الجهاز دوت طبعا زي ما احنا شايفين من بره، هو لونه اللي هو البينك دوت. تمام، هو هنا من بره من على العلبة ده النسخة ال 64 اهيت. تمام، اللي طبعا على العلبة من بره كده كاتب لك المحتويات بتاعة العلبة اللي احنا المفروض هنلاقيها جوه. يعني بيقول لك حتى هنا الوزن 194 جرام، والموصل بتاع السماعات لايتنج دوت. تمام، حجم الشاشة 6.1 بوصة، ويعني بيقول لك انها فيها جهاز ايفون 11. تمام، وكاتب بقى شوية مواصفات كده بيدعم ايه، ويعني الحاجات اللي هي المواصفات بتاعته يعني. تمام، فده الجهاز اهوت من بره العلبة، وهنفتحه ان شاء الله مع بعض ونشوف محتويات العلبة. بسم الله. اول حاجة كده هنقابلها ان شاء الله هو التليفون طبعا. طبعا الشكل الجميل اللي معودانا عليه ابل. آه لو اول حاجه بنشوفها طبعا ان هنا الخامه بتاعته زجاج من الناحيتين اهوت. اللي بيبقى فيه 2 كاميرا مزدوجه خلفيه مع الفلاش بتاعه الليد. الاتنين كاميرا دول بقوه 12 ميجا بكسل. تمام، يعني ان شاء الله هنستعرض كل حاجه بالتفصيل عن الجهاز، لكن هنكمل بقيه العلبه. تمام، بعد كده بيقابلنا الكتيب بتاع التعليمات. هو ده الكتيب اهوت، فيه الحاجات اللي هي الخاصة بالجهاز. تمام، دي حاجة مش قوي اهيت، نحطها تاني نهاية يا جماعة. بعد كده بيقابلنا السماعات الهاند فري. دي سماعات الهاند فري بتاعت الجهاز الايفون، طبعا بالمدخل بتاعها اهوت اللي هو الكابل بتاعها زي ما احنا شايفين. تمام، حاجة نظيفة خالص بصراحة اهوت. تمام، بعد كده بنلاقي كابل الشحن، كابل اللي هو الشحن بتاع الجهاز اهوت. دي الوصلة بتاعته اهيت. وبعد كده رأس الشاحن الموجود جاي مع الجهاز. طبعا رأس الشاحن ديت يا جماعة مش هي الشاحن اللي انت هتقدر تعتمد عليه. ده شاحن بقوة 5 واط، ما ينفعش خالص طبعا ان انت هتعتمد عليه. للأسف هو العلبة مش جاي فيها الشاحن اللي هو 18 واط اللي هو السريع القوي، فانت هتضطر تشتري الجهاز دوت بشكل منفصل يعني. تمام، دي بالنسبة لمحتويات العلبة يعني. نيجي بقى للجهاز بتاعنا. في طبعا زي ما قلنا هنا هوت 2 كاميرا، الاتنين بقوة 12 ميجا بكسل مع الفلاش بتاعها. وده زرار الباور، هنا زرار الباور. وهنا هوت المدخل بتاع الكارد اس اي ام كارد اللي هي الشريحة. وهنا تحت هنلاقي فيه سماعتين ستيريو طبعا. تمام، وهنا مدخل الشحن بتاعنا. تمام، وهنا زرارين اللي هما رفع وخفض الصوت دول. تمام، الجهاز طبعا ده الشاشة بتاعته 6.1 بوصة. تمام، بدقة فول اتش دي طبعا، مع نوتش كبير في باين اهوت قدامنا. تمام، نظام التشغيل بتاعه يا جماعة اي او اس 13. البطارية بتاعته 13 3110 اسف ملي امبير. تمام، ده منظر الجهاز بتاعنا اهوت من بره. طبعا في كاميرا اماميه برضو بقوه 12 ميجا بكسل. تمام، يعني اماميه وخلفيه ال 12 ميجا بكسل. تمام، جهاز ان شاء الله محترم يعني، وشكله الايفون طبعا ما فيش كلام عليها. تمام، هو طبعا مقاوم للميه والغبار.
وطبعا اداء بتاع الجهاز هتلاقيه سريع جدا، لان فيه معالج سداسي النواه ابل A13. الجهاز ده يا جماعه بيجي بثلاث نسخ، 64 و 128 و 256. ده الجهاز اللي معانا ده اللي هو النسخه ال 64. تمام. طبعا 4 جيجا رامات، يعني الرامات بتاعت النوعيه دي بتاع الاصدار ده، 3 اصدارات 4 جيجا رامات. ان شاء الله في فيديوهات تانية، ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم عن الجهاز بالتفصيل اكتر من كده، وجميع المميزات والعيوب ان شاء الله هنعرضها. هو الجهاز دوت يا جماعه بيعادل حوالي 13000 جنيه مصري هنا في مصر، يعني هنا في مصر تقريبا ب 13000 جنيه. ده بالنسبه لسعر الجهاز. ان شاء الله اشوفكم مع الفيديو الجاي، واتمنى ان يكون الفيديو ده استفدتوا منه. متشكر لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.